بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا كامل ملاح ومهنيين مع وصفات وتدابير أم عبدو. اليوم جبت لكم خبز الكوشة بالميكسر، وصفة سهلة، ما فيها تعب، ما فيها دليك، ما فيها والو، يعني ديروها في وقفة. عندي هنايا كاس تاع سميد، أنا درت سميد متوسط، زدت معاهم مغرف تاع سكر مع مغرف تاع خمارة، وزدت معاهم الزرارة، درت معاهم 2 كيسان تاع الماء يكون دافي، وخلطهم بالميكسور مليح. يا تقدروا ديروا يعني سميد رطب، انا كان عندي سميد متوسط، درت سميد المتوسط. نميكسيهم مليح. انا غلطت، درت الزرارع مع الاول، ننصحكم يعني زرارع ديروهم مع تالي حتى ترونوا العجينه. المهم اني درتهم كامل مع بعض وميكسيتهم مليح واحد 10 دقائق هكاك. ومن بعد كنا نحبس يعني نحي الميكسور ونلم العجينه تاعي بالفارينه. انا دات لي 4 كيسان تاع الفارينه، والفارينه تكونوا مغربلينها. ومن بعد زدت الملح يعني على حساب الذوق، ونخلط الخليط تاعي غير بالمغرف. تكون عندكم مغرف تاع حطب ولا تاع السيليكون، يعني اللي عندكم، ما تخلطوهاش كاع بيديكم غير بالمغرف. درت انايا قلت لكم دات لي 4 كيسان تاع الفارينه. والعجينه لازم تقعد طريه، ما تيبسوش كيما راكم تشوفوا، يعني طريه تلصق في اليد. نلمها مليح، ومن بعد نزيد لها 2 مغارف تاع الزيت، زيت عادي ولا زيت زيتون كيما تبغوا، ونغطيها ونخليها يعني تريح واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة. أنا غطيتها بالبابي فيلم، ومن بعد كنية نرجع ليها كي تشوفوها يعني طلعت يعني وخمرت. عاودوا كسروا لها الخمور مرة ثانية غير بالمغرف. هنايا راهي خمرت، دوكا نكسر لها الخمور يعني ونخليها تزيد تخمر مرة ثانية. يعني تقدروا ديروا هذه العملية 2 خطرات ولا 3 خطرات كما يظهر لكم، يعني غير 2 خطرات يعني تكفي. هي تعجن روحها بروحها كما نقول، ما تدلكيها ما والو. ومن بعد تزيدوا غطوها وخليها ثاني تريح وتخمر ثاني. هنا ثاني بعد ما خمرت دركا نقرصها، نقسمها على 4 خبزات ولا ديروا 5، يعني تصغروا الخبزات. انا جاوني يعني خبزات كبار، درت 4 وقرصوهم يعني كيف ديروا الخبزات يعني كيف. عندي هنايا السميد، راني رمتهم في السميد. لما كاش عندك سميد رمديهم في الفارينه، يعني ما يلصقولكش كي تجي طيبيهم، ما يلصقولكش في السنيوه ولا في البلا اللي طيبي فيه. قرصتهم كامل، ونجيب ورق الزبده. الورق الزبده يساعدكم بزاف في اللي ما تعرفش يعني ترفد الخبزه تاع الكسره، تخسر لها ولا دير في ورق الزبده تقعد لها الكسره كيما يعني كيما تشكليها كيما تقعد. ديروها يعني في الكوشه ولا طيبوها في طاجين. ودركا نشكل العجينه تاعي، ويعني وقرصوها يعني رقيقه، لازم ما تخلوهاش خشينه ما تجيكمش معجنه من الداخل. ودركا نجيب هذه تاع الاداه تاع البيتزا، هذه نقطعها ولا قطعوا بالموس ولا بالمقص واش عندكم، وشكلوا هكا وردات كما راكم تشوفوا. نكمل نخبز كامل الخبزات توعي كما راكم تشوفوا، ندير هذا الشكل تاع الورده، ومن بعد نغطيهم ونخليهم يخمروا. وما تنسونيش خواتاتي بالدعاء لزوجي والوالدية، ان شاء الله ربي يرحمهم ويغفر لهم. هنا بعد ما شكلت كامل العجينه تاعي غطيتها وخليتها تخمر. هنايا راهي خمرت، وراني درت الكوشه تاعي تسخن، لازم تسخن الكوشه تاعكم مليح. ومن بعد دخلوهم يطيبوا، درتهم في السنيوات ودخلتهم للكوشه يطيبوا، وهذا هو شكلهم. دوك نكمل نطيب كامل الخبزات اللي بقاو. شوفوا كيفاه طابت، طيبتها. انا نبغي نطيب الكسره تاعي نطيبها حمراء،
دوك نقسمها معكم تشوفوا كيف خرجت من الداخل. خرجت كيما السفنج. ان شاء الله برك تعجبكم وتجربوها، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات واحد اخرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.